السلام عليكم. قبل كل شيء بارتي 10 probabilité عندنا لوا اكسبونونسيال، وهذه اخر بارتي في البروبابيليتي ان شاء الله نكملها مع بعضنا باش نشوفوا لوا اكسبونونسيال تو لي فورمول avec un exercice d'application. Loi exponentielle. La fonction f est une densité des probabilités de la loi exponentielle des paramètres lambda. Le paramètre de l'exponentielle, c'est un réel strictement positif. La densité elle est définie sur l'intervalle 0 plus l'infini. كما شفنا في الفيديوهات السابقين وعرفنا بالدونسيتي en général شنو وقلنا زاد ان لوا اكسبونونسيال الدونسيتي نتاعها elle est définie sur l'intervalle 0 plus l'infini par quoi? Par f de x égale lambda exponentielle moins lambda x. Donc il faut apprendre l'expression de la densité lambda exponentielle moins lambda x باش نجمو نخدمو بها اذا طلب منا بالطبع démonstration نتاع l'un des formules de loi exponentielle. On commence par la première formule. La probabilité de x compris entre a ou b ou bien la probabilité de l'intervalle ab. Donc les formules كل نحب نكتبهم بالفاريابل aléatoire x هذه. Donc x هذه elle suit la loi exponentielle. Donc قبل ما نعطيكم الريزولتا نشوفوا la démonstration نتاع الفورمول p de x compris entre a et b. Donc la probabilité x compris entre a et b par définition elle est égale l'intégrale de a à b f de x dx égale l'intégrale de a à b. Donc l'expression de f de x est lambda exponentielle moins lambda x dx. Alors là, on a besoin de déterminer une primitive de lambda exponentielle moins lambda x. ناخذ مع بعضنا l'exponentielle nx لهنا. الديريفي نتاعها هي n exponentielle nx والبريميتيف هي دونك هكا باش تحفظها هذه الديريفي والبريميتيف. البريميتيف نعملو 1 sur n بالطبيعة n ديفيرون دو 0 اكسبونونسيال n x. دونك كيف يبدا عندي البريميتيف نحط 1 sur n، كي يبدا عندي ديريفي نحط n فوا، والاكسبونونسيال n x ما تتبدلش. مالا شنو البريميتيف تاع لامدا اكسبونونسيال مو لامدا x؟ دونك نورمالمون باش نحط 1 sur نخلي اللامدا هذه البرانية، اللامدا هذه باش نحطها لبرا من الكروشيات جوست باش نحب نعمل البريميتيف تاع هذه مالا يسي. دونك البريميتيف تاع هذه هي موان 1 sur لامدا ولا 1 sur موان لامدا، معناها بالموا بكله راهو نهبطها فوا اكسبونونسيال موان لامدا x كومبري اونتر a et b. باش ما نكثرش على روحي كالكول نجم نعمل سامبليفيكاسيون بار لامدا تقعد لي موان اكسبونونسيال موان لامدا x نبدلو بالبي قبل ثم نبدلو بالا. دونك تعطيني موان اكسبونونسيال موان لامدا b وموان تولي بلس اكسبونونسيال موان لامدا a. ou bien نجم نكتبها اكسبونونسيال موان لامدا a موان اكسبونونسيال موان لامدا b. alors il faut apprendre cette formule. وبالنسبة للديمونستراسيون سي با لا بين، دونك انت تستخدم دي زيكزرسيس نجم تستعمل فورمول ديريكت sauf لو كان هو قال لك montrer que p de x compris entre a ou b elle est égale à cette valeur là. فوالا نكملوا الفورمول نتاعنا لهنايا مالا exponentielle moins lambda a moins exponentielle moins lambda b. et elle est facile زاد à apprendre puisque a هي الاولى دونك تحطها هي الاولى والبي هي الثانيه تحطها هي الثانيه وتحط موان ما بيناتهم هكا. نتعداو للفورمول الثانيه. Donc je vais chercher la probabilité de x inférieure ou égale à t. نعملوا له démonstration. ناخذ droite. احنا الفونكسيون دي elle est définie sur 0 plus l'infini. Donc ناخذ 0 plus l'infini. Donc البرا من الانترفال ما نخدمش، دونك نخدم كان في الانترفال 0 plus l'infini. دونك اخترنا t بالطبيعة لهنايا ال a وال b وال t كلهم sont des valeurs appartiennent à l'intervalle 0 plus l'infini. نماركيو t لهنايا par exemple وانا عندي p de x inférieur égale à t. هذه p de x inférieur égale à t. دونك من t واني راجع لتالي بالطبيعة كي نلقى 0 باش نقف لهنايا خاطر احنا قلنا نعاود راهو الانترفال هو 0 plus l'infini ما نخدموش برا من الانترفال هذايا. دونك شو ولات لنا جرانت اكس مالا؟ جرانت اكس مالا ولات elle est compris entre t et 0. alors autrement dit مالا la probabilité de x inférieur égale à t هي نفسها la probabilité de x inférieur égale à t et supérieur égale à 0. لو كان نستعمل الفورمول الاولى هذه نجم نفهم لهنايا انه الA خذات بلاصتها الزيرو والB خذات بلاصتها التي مالا تولي اكسبونونسيال موا لامدا فوا زيرو moins exponentielle moins lambda fois t.
اكسبونونسيال 0 بالطبيعة هذه تعطيني 1 والأخرى موان اكسبونونسيال موان لامدا تي. فوالا دونك هذه الفورمول تاع بي دي اكس انفيريور ايكال تي. هاكا خرجناها من الفورمول الأولى زادا. نكملو نشوفو الفورمول الثالثة. دونك بي دي اكس سوبيريور ستريكتومون ا تي. وتفهمنا فيها هذه حكاية سوبيريور ستريكتومون ولا سوبيريور ايكال ولا انفيريور ستريكتومون ولا انفيريور ايكال، راهو الكل سي كيف كيف. كيف الديمونستراسيون ماهيش صعيبة. دونك بي دي اكس سوبيريور ا تي نجم نستعمل 1 موان بي دي اكس سوبيريور ا تي بار. فورمول تاع بي دي ا ايكال 1 موان بي دي ا بار، دونك نجم نستعملها. شنو ليفينمون كونترير تاع اكس سوبيريور ا تي؟ دونك هو الاكس انفيريور ايكال ا تي. دونك موان 1 موان بي دي اكس انفيريور ايكال ا تي. فوالا لهنا نبدل مالا بالفورمول نتاع الدو هذيا، باش نبدل بالفورمول هذه باش نلقى عندي entre parenthèses 1 moins exponentielle moins lambda t. نحيو البارونتيز باش نلقاو 1 moins 1 plus exponentielle moins lambda t. و simplification par 1 finalement je trouve exponentielle moins lambda t. ونحطو ديريكت مالا الفورمول هي exponentielle moins lambda t. كيف يتسمى زاد حتى تروازيامون طلعتها من الفورمول الاولى اللي هي طلعت الفورمول الثانيه وكملت بالثالثه. دونك هذوما دي ديمونستراسيون ماذا بيكم تقعدوا تتذكروهم، ماهمش صعاب على خاطر بارفوا دون دي زيكزارسيس باش نلقاو مونطري كو. انفان باش نكملوا الكاتريام فورمول هي ليسبيرونس ماتيماتيك دي اكس ou bien لا فالور موين دي اكس كي تبدا الاكس سوي ان لوا اكسبونونسيال. تو سامبلومون باش نعطي الفورمول ديريكتومون هي 1 سور لامدا. فوالا هذوما مالا لي 4 فورمول ا ابروندر، ماهمش صعاب في الحفظ نتاعهم. جوست حاولوا باش تفرقوا ما بين بي دي اكس انفيريور ايكال ا تي و بي دي اكس سوبيريور ا تي. دونك الانفيريور هي 1 موان و السوبيريور تحطوا ديريكتومون اكسبونونسيال. و توا نتعداو l'exercice d'application. Une variable aléatoire x suit une loi exponentielle des paramètres lambda. بالطبيعة اللامدا c'est un réel strictement positif. نشوفوا مع بعضنا الأسئلة الكل. دونك نبداو بالسؤال الأول. Sachant que p de x inférieur égale à 5 égale à 0,8. هنا شنو تسمى عطاني؟ يتسمى عطاني la probabilité de x inférieur égale à 5. Elle est égale à 0,8. Déterminer la valeur exacte de lambda puis donner une valeur approchée à 10 puissance moins 2 près. باهي خلينا نبدا بالسؤال الاول. دونك في الكاستيون الاول جوست طالب مني باش نحسب اللامدا. دونك نكتب الساعه الدوني اللي عطاها لي. Donc on sait que p de x inférieur égale à 5 elle est égale à 0,8. On va déterminer lambda. Donc p de x inférieur égale à 5 est égal à 0,8. هذا كله عطاو لي دوني l'exercice. Donc c'est équivaut. لأن توا باش نستعمل الفورمول تاع p de x inférieur égale à t. اللي هي قلنا كي تبدا inférieur نحطو 1 موان. 1 موان كوا؟ موان لامدا t. هذه التي راه. هذه خذات بلاصة التي. دونك التي نتاعنا هي 5. دونك موان لامدا فوا 5 ولا نقولو موان 5 لامدا est égal à 0,8 équivaut. دونك نجم نهز ال 1 للجهة الأخرى تولي اكسبونونسيال موان 5 لامدا ونحطو موان لبرا ايكال موان 0,2 puisque 0,8 موان 1 ايكال موان 0,2. نحيو لي 2 موان قبل كل شيء. موان 5 لامدا اكسبونونسيال موان 5 لامدا ايكال 0,2. وبويسك لامدا موجودة في الاكسبونونسيال الفوق لهنايا ما نجم نطلعها إلا من نحي الاكسبونونسيال هذيا. وكيفاش نجمو نحيو الاكسبونونسيال؟ كيف نزيدو ln. دونك تولي موان 5 لامدا ايكال ln دي 0,2. Enfin la valeur exacte de lambda هي ln de 0,2 sur moins 5. À l'aide de la calculatrice, on trouve une valeur approchée à 10 puissance moins 2 près. 10 puissance moins 2 près معناتها راك مش تحط 2 شيفر بعد الفيرجول. دونك نلقاو 0,32. نجمو تعملوا فيريفيكاسيون معايا باللي كالكيلاتريس نتاعكم. نتعداو للكاستيون الثاني. Calculer la probabilité p de x supérieure à 10. Maintenant باش نستعملوا اللامدا لقيناها هذيا 0,32 باش نجم نجاوب على الكاستيون الثاني والثالث. p de x supérieure strictement à 10 الفورميلا تقول هي اكسبونونسيال موان لامدا تي. دونك كيما نقولوا هذه خذت بلاصه تي زادا. دونك تولي موان 10 lambda. Elle est égale aussi exponentielle moins 10 fois 0,32 donc égale exponentielle moins 3,2. نجم نخليو الفالور exacte exponentielle moins 3,2.
وكان طلب مني فالور ابروشي نجم نكمل نحسبها بالكالكيلاتريس. ونكملوا troisième question. Calculer la probabilité P de x supérieure à 10 sachant x inférieur égal à 20. Donc نطبق الفورمule نتاع P de A sachant B, P de x supérieur à 10 sachant x inférieur égal à 20, elle est égale. Donc elle est égale à la probabilité de l'intersection x supérieur à 10 inter x inférieur égal à 20. Les taux sur P de x بالطبيعة نختار الثاني لهنا ونحطها في الدينوميناتور. Donc P de x inférieur égal à 20. باهي الا ما فهمش الانترسكسيون هذه ينجم يعمل اون بيتيت دروات. نعمل اون بيتيت دروات باش يحط ال 10 ويحط ال 20. x inférieur égal à 20 معناتها باش ياخذ البارتي هذه. و x supérieur strictement à 10 باش ياخذ البارتي هذه. الور وقعت الانترسكسيون في البارتي 10 20 هذيك تتسمى x appartient à 10 20 معناتها la probabilité de x compris entre 10 et 20. دونك عادي لهنا نحط ايجال ولا نحط ستريكتومون. باين نتبع مثال كيما قال هو x supérieur strictement à 10 دونك خلاها supérieur strictement sur p de x inférieur égal à 20. دونك لهنا نحطو exponentielle moins 10 lambda moins exponentielle moins 20 lambda le tout sur 1 moins exponentielle qui تبدا inférieur égal نحطو 1 moins 20 lambda وكي تبدا ما بين ال 10 وال 20 نحطو 10 قبل moins نتاع ال 20 الثانية. جست نبدل اللامدا ونحسب دونك 10 فوا 0.32 تعطينا 3.2 ومعاها الموا دونك moins 3.2 moins exponentielle on multiplie par 20 maintenant moins 6.4 et le tout sur 1 moins exponentielle moins 6.4. donc de préférence لهنا نحسبوا une valeur بالكالكيلاتريس approchée ونحطها في الريزولتا لهنا. فوالا كملنا مالا هالابليكاسيون سامبل وباش نتعداو توا للفونكسيون دي ريبارتيسيون نكملوا بها الفيديو نتاعنا. باهي فونكسيون دي ريبارتيسيون دونك نذكر لهنا الفونكسيون دي ريبارتيسيون grand f est une application de R dans 0 1 qui a tout x associé p de x inférieur égal à petit x. المهم لنا بالنسبة للفونكسيون دي ريبارتيسيون لاحظنا انه عندها نفس الفورمول كيما رينا في اللوا يونيفورم وكيما في اللوا اكسبونونسيال. Alors, بالنسبة لgrand f, la fonction de répartition de grand x, elle est définie par grand f de x égale باش نحطوا لهنا زوز نقاط. دونك لهنا باش نحطوا حاجة ولهنا باش نحطوا حاجة أخرى. دونك لهنا نحطوا cx inférieur à 0 ولهنا باش نحطوا cx appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. قبل ما نعطي لي دو فورمول لهنا نحب نصور الدروات هذه ومش ناخذ كالعادة الانترفال 0 plus l'infini. خلينا نبدا بالثانية. باش ناخو x une valeur في الانترفال 0 plus l'infini. par exemple باش ناخو x لهنا. دونك كيف نجي نرجع للفونكسيون دي ريبارتيسيون grand f دي x شنو تساوي هي؟ grand f دي x elle est égale p de grand x inférieur égal à petit x. دونك مادام inférieur égal دونك باش نلون البارتي هذه نعمل لها اشوري. نلاحظوا لهنا انه p de x inférieur égal à x هي نفسها p de x compris entre 0 et petit x. Elle est égale, donc exponentielle moins 0 fois lambda moins exponentielle moins lambda x. وهذه شفناها في الفورمول نتاع x qui تبدا ما بين ال a و ال b. Elle est égale finalement 1 moins exponentielle moins lambda x. فوالا لهنا باش نحط 1 moins exponentielle moins lambda x. وكان تلاحظوا لهنا هي نفس الفورمولا اللي استعملناها بكريكا p دي x inférieur égal à t. جوست في عوض x حطينا t وكهو. دونك لقينا 1 moins exponentielle moins lambda t. مالا لهنا تنجموا تستعملوا نفس الفورمول باش نجم تحطها في البارتي الثانية. تواش نمشي للأولى. لورسك x نيجاتيف دونك يعني ناخو x لهنا يعني. x نيجاتيف ونش ناخو inférieur. كيما تعرفوا انتوما نخدموا كان على الانترفال 0 plus l'infini في اللوا اكسبونونسيال دونك لهنا يمشي تجي 0. Voilà, la fonction de répartition, il y a 0 si x inférieur à 0 et 1 moins exponentielle moins lambda x si x appartient à 0 plus l'infini. Donc, il y a pour déterminer l'expression de f de x. Elle a une fonction de répartition de grand x qui suit la loi exponentielle. بالنسبة للconstruction de la courbe. Donc, ماشي صعيبة.
جوست نحب نعمل الليميت في البلوس لانفيني. دونك عندي l'expression 1 moins exponentielle moins lambda x lorsque x appartient à 0 plus l'infini. Donc علاش لا ما نعملش limite lorsque x tend vers plus l'infini. Donc égal limite de 1 moins exponentielle moins lambda x lorsque x tend vers plus l'infini. ال x tend vers plus l'infini واللامدا عدد بوزيتيف ستريكتومون كي نضربوه في الموا شنو باش يولي؟ دونك هذا الكل باش يولي moins l'infini. و exponentielle moins l'infini قداش؟ هي 0. دونك خاطر نعرف انه limite de exponentielle x lorsque x tend vers moins l'infini elle est égale à 0. مالا هذه 0 شنو باش نلقاو؟ مالا باش نلقاو 1. لهنايا باش نعطي interprétation graphique. Alors la courbe CF elle admet une asymptote d'équation y égale à 1 au voisinage de plus l'infini. Alors نصوروا مالا l'asymptote y égale à 1. Voilà donc هذه ال 1 هذه ال 0. donc لو كان x تكون نيجاتيف دونك باش ناخذ 0. دونك نورمالمون 0 باش نبدا من هنايا. دونك هذه f de x égale à 0. بعدها بالكالكيلاتريس نحسب فالور. باغ اكزومبل نحب في الان نحب نشوف قداش تيقال الاكسبونونسيال. كي نبدل x بالان معناتها ناخذ 1 موان اكسبونونسيال موان لامدا لان تسمى حسبت f de 1. كان ناخذوا الاكزرسيس نتاعنا دونك 1 موان اكسبونونسيال موان 0.32 و à peu près elle est égale. alors لقيتها à peu près égale 0.27. دونك نماركي 0.27. باهي باش نعمل الجرادياسيون لهنايا باش نقسم هذه على 4 باغ اكزومبل ناخذ هذه الوسط. دونك هذه 0.25 0.5 0.75 وهذه ال 1. دونك 0.27 بريسك تفوت شويه ال 0.25 وناخذ البوان هذه. دونك البوان هذه تو سامبلومون دونك الكورب باش تعدى من البوان هذه وتمشي مع لاسامتوت اوريزونتال اللي هي y égale à 1. فوالا دونك نصورها بالطريقه هذه وهكا يتسمى كملت الفونكسيون دي ريبارتيسيون وكملنا البروبابيليتي الكل. دونك عملنا 10 بارتي في البروبابيليتي بدينا من الاول حتىش للاخر. دونك اللي يحب يتبع بالحق البروبابيليتي من الاول بكل دونك ينجم يبدا من البارتي نيميرو 1 حتىش وين يوصل البارتي نيميرو 10. بالطبيعه فما دي فيديو اوسي فيهم دي سيري كوريجي نجموا تشوفوهم وتخدموهم وحدكم. طيب يبقى كاين باش نقول لكم بون كونتينياسيون وان شاء الله ربي ينجحكم الناس الكل.